السلام عليكم شباب، شلونكم؟ ان شاء الله بتكونوا بخير ومرتاحين. طبعا اليوم هو الحلقة الثالثة من دعم القنوات المظلومة. هذه السلسلة راح نستمر بها طبعا، واكو هواي قنوات شكرتني، وان شاء الله جايكم قنوات جديدة راح تعجبكم ان شاء الله. انا ما اجيب لكم شي ما مغشوش، وعلي ضيم مو قناة جايب لكم. المهم يا شباب، كل ما يحب يدعم قناتي يكتب تم، واكو بيهم دعمتهم وهم لساتهم يكتبون تم. حبي انا دعمتك مرة واحدة، بعد ما ادعمك مرة ثانية لو شو يصير. المهم شباب، ما نطول عليكم، دعمتكم مرة واحدة وفقط مرة واحدة. اذا تحب تشترك بالمسابقة اكتب تم بالتعليقات واشترك بالقناة ولايك على مود اعرف انه انت تشارك بهاي المسابقة.